and this sign is called fatha sign, and fatha sign comes always on the top of the letters. We will never stretch and jerk the letter with fatha sign. When alif comes out with different signs like fatha, dhamma and kasra, it's called hamza. Alif is that letter which looks without movement. This is the first letter. Hamza fatha a, ba fatha ba, ta fatha ta, tha fatha tha, jim fatha ja, ha fatha ha, kha fatha kha, dal fatha da, ذال فتحة ذا، را فتحة را، زا فتحة زا، سين فتحة سا، شين فتحة شا، صاد فتحة صا، ضاد فتحة ضا، طا فتحة طا، ضا فتحة ضا، عين فتحة ع، غين فتحة غا، فا فتحة فا، قاف فتحة قا، كاف فتحة كا، لام فتحة لا، ميم فتحة ما. This is the exercise of our lesson. We have read the previous lesson how we can read the letter with fatha sign. Now we read how to make a complete word by joining different letters with fatha sign. Firstly, we read fa fatha fa, then ra fatha ra. Now we read together letters fara and then connect the dot fatha da, farada. Ka fatha ka, ta fatha ta, kata, ba fatha ba, kataba, صاد fatha صا, dal fatha da, صدا, قاف fatha qa, صداقة, واو fatha wa, را fatha را, ورا, دال fatha da, ورغدا, جيم فتحة جا، ميم فتحة ما، جمع، عين فتحة ع، جماعة، همزة فتحة أ، حا فتحة ح، دال فتحة د، أحد، جيم فتحة ج، عين فتحة ع، جع، لام فتحة لا، جعل، واو فتحة و، جيم فتحة جا، وجه، دال فتحة د، وجد، واو فتحة و، لام فتحة لا، ولا، دال فتحة د، ولد، قاف فتحة ق، تا فتحة ت، قت، لام فتحة لا، قاتل، خا فتحة خا، تا فتحة تا، خات، ميم فتحة ما، خاتم، شين فتحة شا، را فتحة را، شرى، حا فتحة ح، شراح، حا فتحة ح، سين فتحة س، حس، دال فتحة د، حسد، ضاد فتحة د، را فتحة، ضاد فتحة د، را فتحة را، ضرب، با فتحة ب، ضرب، كاف فتحة ك، سين فتحة س، كس، با فتحة ب، كسب، فا فتحة ف، عين فتحة ع،
فع لام فتحة ل فعل ثا فتحة ث ميم فتحة م ثم را فتحة را ثمر ميم فتحة م كاف فتحة ك مكة ثا فتحة ث مكث با فتحة ب لام فتحة ل بلا غين فتحة غ بلغ ذو فتحة ذو لام فتحة ل ظل ميم فتحة م ظلم را فتحة ر فا فتحة ف رفع عين فتحة ع رفع زا فتحة ز عين فتحة ع زع ميم فتحة م زعم ميم فتحة م را فتحة را مر جيم فتحة ج مراج خا فتحة خ لام فتحة ل خل قا فتحة ق خلق فا فتحة ف عين فتحة ع فع دال فتحة د فعد لام فتحة ل فعدل كاف فتحة ك فعدلك عين فتحة ع شين فتحة ش عش را فتحة ر عشر عين فتحة ع با فتحة ب عب دال فتحة د عبد فا فتحة ف سين فتحة س فس دال فتحة د فسد همزة فتحة أ با فتحة ب أم را فتحة را أمر عين فتحة ع با فتحة ب عب سين فتحة س عبس. We complete our lesson. Inshallah, we learn the next lesson in the next video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.